السلام عليكم، مرحبا بكم في فيديو جديد. اليوم غادي نهضروا على les matériels ديال واحد la marque كاينه في السوق، كنديروها عندنا في المحل. الثمن ديالها ما غاليش بزاف، اقتصاديه، كتخدم مزيان، ما فيهاش réclamation. marque ديال GT Link. هاد بعض les articles اللي عندنا هنا في المحل اللي متعلقين بهاد ال marque هادي. عندنا بزاف les marques، اليوم غنهضروا على هادي GT Link بالضبط. كاين مثلا كاين عندنا هاد ال meuleuse العبار الصغير، هذه كيخدموا بها الحرفيين وكتخدم بحال الدار. الناس اللي تبغي تبريكولي في الدار، يعني تبغي تخدم الخدمة ديالها في الدار، تلاها تصايب شي حاجه، هاد راه خدامه ليها وفيها ثمن مزيان، يعني ما غاليش بزاف. وكاين فيها العبار الصغير وفيها حتى العبار الكبير. حيت مؤخرا بزاف الناس كنشوفهم انهم كيشروا les matériels باش كيخدموا، يعني كيحاولوا يبريكولوا البريكولات ديالهم الصغارين، يعني في الدار، باش كلشي يكون متوفر عندهم. وعندنا حتى ال défonceuse الصغيره، هذه كتخدم الخشب باش كتفريزيه، كتنقص من العبار، كتدير شي زواقه في العود ولا كتحاول تخوي شي بلاصه، مثلا بتركب شي بيزاكره في الباب ولا اي حاجة فيها الحفير في الخشب، هذه كتخدم ليها. كيكون فيها العبارات في التروسه ديالها، كيكون فيها بعض شي عبارات صغارين. عندنا هاد ال pistolet هذا ديال البرد، هذا كيخرج البرد سخون، كيخدموا به بزاف صحاب décoration ديال السيارات ولا صحاب ال fumé ديال الزاج ولا الناس اللي كدير التغلاف ديال الطوموبيلات ولا اي حاجة كتبي تسخنها. هذه راه مزيانه حتى هي ديال marque GT Link، متوفر عندنا هنا في المحل. وعندنا ال sauteuse اللي كتقطع الخشب، حتى هي كاينه في هذا العبار هذا، هذه حتى هي. المهم كما قلنا هادشي ديال ال bricole، يعني ماشي شي marque زعما غاليه، لي دوك les marques معروفين اللي غاليين، هذه اقتصادية في الثمن واقتصادية في الخدمة ديالها. وعندنا ال pistolet هذا ديال ال peinture ديال الصباغه، حتى هو électrique. عندنا visseuse، هذه كتخدم الفيسات ديال الخشب، تدخل شي vis تفيسي بيه شي حاجه، تفيسي و dévisser. كاين عندنا raboteuse électrique، حتى هي ديال كتنجر الخشب باش كتنجرو. وكاين هذه ديال الساروت بالضو ديال les boulons، dévisser البولونات، تفيسي و dévisser. كاين ال souffleur كيطلق الغبره، هذا كيخدم بالضو تا هو، شي غبرة في شي حاجة ولا شي حاجة ديال النجاره تقدر تنقيها به. وكاين هذا ديال ال ponceuse ديال الخشب ديال الحكان، حتى هي لابار كبير. وكاين هاد ال scie d'angle، هذه تقدر تقطع بها الخشب، كدير لها ال disque ديالها تقطع ال angle يعني في ال coin وتقطع نيشان. وهادو بعض les articles اللي عندنا حاليا في هاد la marque ديال GT Link. كما قلنا هادي مقارنة يعني في الجودة ديالها راه حاليا ما عندناش فيها شي réclamation في السوق، كنبيعوها راه مزيان. وكاين des marques اخرين حتى هما غنديروا لهم فيديوهات ديالهم ان شاء الله ونبينوا داكشي اللي عندنا فيهم. وهذا الشيء اللي كاين، حنا كنحاولوا نقربوكم من هذا الشيء هذا ونعرفوكم على les accessoires اللي عندنا هنا اللي عندنا في المحل. وتبارك الله عليكم، حنا كنتواجدوا في مدينة اسفي في الحي الصناعي، والتوصيل كنديروه في جميع المدن المغربيه. ما عليكم الا تواصلوا معنا في الواتساب على النمرة ديال 06 28 54 43 91. وتبارك الله عليكم والسلام عليكم.